السلام. عرفتي vraiment فيا النعاس، باغا نعس، ولكن قلت ما غاديش نعس، غنصور هذا الفيديو لعل وعسى يعاون بزاف الناس. okay، هو ما فيش في l'expérience ديالي، يعني ما فيش الاسقاط ديال نفس l'expérience غتكون عندك، ولكن في واحد العبرة مفيدة جدا واللي هي ما خصك تكون ما كتفعكش. okay، نبدا لكم. okay، so اول حاجه، الحاجة اللي وصلت لها الحمد لله بفضل الله عز وجل، كاع الحوايج اللي وصلت لهم حاليا بفضل الله عز وجل، وثاني حاجة بفضل واحد الحاجة مهمة كنظن خصها تكون عند اي واحد، واللي هي ال résilience، resilient I think resilience in French، resilience in English. انك خصك تكون انسان ما كتفكش من الاخر. خلا واحد كيقول عادة ولا عاد لا في ناس. okay، so اللي بغيت نقول انه هذا ال program كان سميتو ETII، عاوني وغير لي حياتي بزاف الحوايج، والحمد لله في وصلت بزاف الحوايج. خلينا نقول لكم كيفاش في ال ETII program. هذا ال program بدا اول حاجة هو ديال كياخذوا les étudiants ديالنا كيكونوا خداو licence ديالهم من la fac، ومن بعد كيعلموهم وكيوريوهم كيفاش يوليو teachers، okay، واساتذه. so اول حاجة كنت حضرت لواحد ال conférence كان صيفط لنا فيها في ال groupe واحد الصديقة كاينه conférence في هذا الوقت. صافي، كتشد licence كتقول اشنو غندير؟ اجي نمشي نجرب شي حاجه، نشوف شنو كاين. مشينا حضرنا ال conférence. please، كانت شي conférence، كانت شي ندوه، شي événement، ما تسانوش في داك الحوايج، حاولوا ما امكن تمشيو وتحضروا لداك الشيء، غينفعكم بزاف. فمشينا لهاد الندوة او بليس وهذا، وعجبني داك ال program، عجبني الناس اللي كانوا تخرجوا من هذا ال program اللي سميتو ETII. درت عليه déjà واحد الفيديو غتلقاو من بعد اللي بغيتو تفرجوا فيه. المهم عجبني هذاك الشيء، قلت كيفاش غادي ن postuler؟ لقيت غن postuler، نصيفط واحد الاوراق، صيفطهم، عمرت كلشي، عيطوا عليا باش نجي ندوز writing، okay، written exam، ال exam الكتابي. ودابا اللي طاري انا ال exam الكتابي كان مع العشيه، كان تقريبا 2 هكا ولا شي حاجة تقريبا، وداك النهار الطريق مبلوكيه. دابا تخيل معايا حاجة دابا I cannot imagine. listen listen، هاد الطريق مبلوكيه وانا باغا نوصل تم باش ندوز ال exam، ما خصنيش نتعطل. الا تعطلتي تقريبا صافي كتمسح السمية ديالك من تم. وكنتسنى في تاكسي، ما جاش الاول، كنتسنى في التاكسي الثاني، ما جاش، كنتسنى في التاكسي الثالث، ما جاش، كنتسنى في التاكسي الرابع. اضطريت نركب من واحد البلاصة فين تنسكن حتى لواحد البلاصة اخرى شي 2 كيلومتر باش نستنى في الطاكسيات تما، حيت تما كاينين كثر. تقول لي علاش ما خديتيش inDrive؟ لا، inDrive ما كانتش مشهورة في داك الوقت بزاف، المهم comparément مع دابا، فكان اغلبية غير الطاكسيات. لقيت غير الطاكسي تما، الطاكسيات الحمراء ما كيبغيوش يمشيو للمدينة بعيد، so كنشوف غير طاكسي vert، هو الطاكسي اللي داز تيدوز عامر ولا هذا الطاكسي اللي داز. بقيت كنشوف وكقلت دابا صافي غادي نمشي نهز وقيلا شطيطي ونمشي بحالي للدار، ما عندي ما يدار في هذا الشيء وما مكتبش ليا. ومشي وفقد الامل. شي واحد الراس كيقول لي اش غنمشي ندير في الدار؟ صافي باقي الحال، يلاه غنبقى هنايا حتى اخر دقيقه. ومشكلة خارجه في الوقت لحد في القد، يعني الا صار ودرت بات مزيان زعما وصلت بكري، غادي نوصل في ديك معطلة يعني واحد قسمين هكا. okay، ف it was like اسيادنا هي هذيك. وقلت لا، انا مستعجلة، ما نبقاو غنتسنى انايا الطاكسي تجي، واخا نعرف هنا كان l'examen 3، واخا نعرف نبقى هنايا حتى 3 قد قد والطاكسي مازال ما جاش، انا غنبقى واقفة هنايا حتى 3 قد قد، ما يجيش ديك الساعة الطاكسي، ديك الساعة نيأس ديال بصح، نقول صافي راه ما جاش الطاكسي، غنمشي بحالي للدار. ما عاد هادشي غنبقى واقفه. وبقيت واقفة سبحان الله، وبعد شوية داز شوية الوقت هو يجي واحد الطاكسي، ركبت معاه، مشيت شونجيت عاوتاني الطاكسي حمار حيت كيحطنا بعيد. المهم وصلت لقيتهم déjà بادين test، غير جلست وعرفتي مع yeah sometimes كتجي concentration، جبت كنشرب الماء، خرجت داكشي، خرجت درت في طلعت، عيطوا ليا قال لك تقبلتي في ال program. I was like okay، انا ما كنتش غنجي لي بسبب الطاكسي. but then ساليت هذاك الشيء، مشيت ل après كي سميتو، يا ربي I'm too sleepy، حتى كنلقى ال acceptance. I felt happy. قال لي اجي دوزي ال oral، مشيت غندوز ال oral. هذاك ال oral جا معايا واحد الدري، وانا كنسحب لي يعني واحد فينا اللي غيختاروه. ف فاش كانوا كيسولونا هو كان جاوب، انا جاوبت، انا جاوبت مزيان في بزاف الحوايج اكثر منه. وبقى فيا الحال، كنقول دابا الا تقصى واحد فينا غادي زعما الا تقصى هو، حيت انا عرفت راسي كتجاوب مزيان، غادي نكون انا السبب زعما، because خصهم يختاروا واحد، وحسيت داكشي ماشي مزيان. قلت زعما كنا بجوج وهذا، سبحان الله تقولي معايا في ال program صدقنا بجوجنا مختارين. انا كيسحب لي يدخلونا بجوج غير يختاروا غير واحد، ولكن لا، شوف كل واحد ورزقه سبحان الله. يعني من نفس الشخص ولا من نفس الاشخاص يمكن تكون انت وهذاك الشخص بجوجكم مختارين شي حاجه، ماشي بالضرورة واحد غياخذ لك رزقك ولا انت غتاخذ رزق واحد اخر. اللي مكتابه لك راه مكتابه لك، it's not واحد غيشفر رزق الاخر ولا، فهمتيني؟ so فهمت القضيه. وحاجه اخرى، فاش ساليت هاد ETII، من بعد دفعت ال concours ديال الدوله، عاوني صراحة بزاف في ال préparation. دفعت ال concours ديال الدوله، تقبلت في التعليم الحمد لله، من بعد تقبلت في المركز اللغوي الامريكي كندرس فيه، ومن بعد حاليا كنحضر les conférences وال workshops، بزاف الحوايج ولله الحمد. فعلاش كنقول هادشي؟ كنقول هادشي. حيتاش سبحان الله فاش حاجة صغيرة وتقدر تبان لك صغيرة بزاف، ولكن تقدر تشونجي لك vraiment حياتك. بقى مع الحاجة حتى لاخر نفس، okay؟ ما تقولش لا صافي مشى الحال. ولا دابا تصور انا مشيت وجلست وقلت صافي ما جاش هذاك الطاكسي، صافي هذا صافي غنمشي نجلس، انا مالي واقفة في الشمس، en plus في واحد البلاصة وماشي مزيانه زعما sécurisée بزاف، ولا مالي على الشمس وهذا واقفه، لا طاكسي حمر ديني لا طاكسي ابيض يديني. كما قلت لكم ديك الوقت inDrive مازال ما مشهوراش. ف كنقول يعني كان اي واحد ولا واحد ال pourcentage كبير ديال الناس غير يستسلم في نفس اللحظة ومني وجبد. ولكن ولا الحمد ديما فاش تكون شي حاجة خاصة الداخل ديالك تقول لك صبر شوية مازال، صبر شوية مازال، صبر شوية مازال، عارف كاين واحد الفرج ان شاء الله قريب، وخاصك تصبر عليه وتهدي نفسك وتحاول ما امكن انك توكل على الله وتكمل في هذيك الحاجه. واخا عرفتي راه ما تيبانش لك، انا ما كنتش عارفه الا تقبلت في هذا ال programme غنخدم في الدولة وغيقبلوني مثلا في ال centre américain وغنخدم بلايص اخرين ونقدر من بعد نسافر وبزاف الحوايج. ما عرفتش هادشي غيطرا، ولكن اللي عرفت انه كانت واحد step، واحد ال step، خطوة كان خصني نديرها، و après صافي داكشي اللي غيطرا من بعد داكشي شغل رب العالمين، هو تيقادو. ان ليس للانسان الا ما سعى وان سعيه سوف يرى ثم يجزى الجزاء الاوفى. يعني انت عندك غير السعي، ما عندك شي حاجة في يديك ما دير vraiment، ولكن عندك السعي، هذاك الشيء تسعى. وفي نفس الوقت اكثر حاجة كنشوفها perfect واعرة تقريبا في السعي انك كتسعى واخا ما كتشوفش result، يعني ما كتشوفش النتيجه، ولكن مع ذلك كتكمل وكتعرف بزاف د الحوايج، like تقدر تخدم بزاف د الحوايج ولا شي حاجة عزيزه عليك بزاف وما كتبانش ك résultat فيها وكتكمل فيها، وما كتبانش ك résultat فيها وكتكمل، وربي ما كيجازيش على ال outcome بحال حنايا. كتقول لي حتى الاخر وكتجازي، كدير لي شي نقطة ولا قرايه كتعطي يعني ينجح كتعطي شي نقطة كتزيد ولا non. ربي كيجازيك على المسار اللي خديتي ولا داك الوقت اللي انفستيتي ولا داك ال faith، داك الايمان اللي انت بقيتي شادو واخا ما كانش كيبان لك الضوء في ديك البلاصه، قلتي it's fine وغادي نكمل. هاد الحاجة كنشوفها صعيبة بزاف وماشي كلشي كيديرها، ولكن كتغير بزاف الحوايج، كتغير حتى المقاييس. شي واحد الى مثلا هو بقى خدام واحد الاعوام اعوام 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 على شي حاجة هو باغيها وباغي يوصل لها، ويقدر ما يوصلش لها، مثلا دازت 6 سنين وهو مازال ما وصلش لها مثلا، ولا 5 سنين ومازال ما وصلش لها، هذاك الشخص يقدر يطرى ليه بشكل بحال طيل الزمان انه غيوصل مثلا هذاك شي سنين وما وصلش لداك الشيء، وهذاك العام السابع ولا هذاك العام السابع اللي غيوصل ليه مثلا. هذا غير مثال، اما الاغلبية ربي كيجازي زعما في الوقت. المهم I don't know about. المهم انت اغلبية الا درتي 6 سنين فغنكون في العام السابع طي الزمان مثلا، وداك العام السابع هو اللي سيدي ربي غيجازيك فيه على داكشي كامل، كيقولوا لي كافي وموفي وكثير. so ماشي على هذاك النهار، على داك العام اللي خدمتي فيه هذاك الشيء كاين، ولكن على دوك التراكمات ديال دوك الاعوام كاملة وداك l'effort اللي كنتي كدير بزاف الاعوام تراكم وعطاك هذيك ال résultat. يقدر واحد اخر هو عطاتو ال résultat في نفس العام، خدم قل منك وعطاتو ال résultat في نفس العام، والعام الثاني خدم قل منك وعطاتو ال résultat في نفس العام. يقدر شي واحد هذاك الشيء مثلا هو وصل ليه في 10 سنين، غيوصل ليه في 10 سنين، okay، وبقى كل عام كياخذ شوية من هذيك ال résultat. انت تقدر ما بقيتي شاد في هذيك الحاجة ومامن بها، واخا ما وصلتيش لواحد ال résultat وبقيتي ديك 6 سنين مثلا متراكم على في داك العام السابع مثلا ولا هذا، تقدر توصلك ال résultat ديال هذاك الشخص اللي ضرب 10 سنين كامله. يقدر شي واحد هو بدا من العام الاول وبانت ليه ال résultat، والعام الثاني ال résultat، والثالث ال résultat، والخامس ال résultat. فالا جمعت مثلا ال résultat ديالو وديالك غتكون نتوما بحال بحال، غير انت 4 سنين كاملة تاع العام الخامس وخديتيها كامله، وهو بقى كل عام كياخذها بحال هكا. فنفس الحاجه. زائد كاين واحد الحاجة سبحان الله كثرة ديال طي الزمان، انك كدير واحد l'effort، كما قلت لك كتكون صعيبة انك دير l'effort وانت ما عارفش شنو غتكون ال résultat في الاخر، ولا ما متاكد شنو غتكون ال résultat، ولكن مع ذلك كتقول it's fine، غادي نجرب، غادي ندير هاد الحاجة او كتخدمها. هذه واحد الحاجة زوينة بزاف، كنعتبرها مهاره، ماشي اي واحد يقدر يديرها، ماشي اي واحد عنده السوفل يكمل واخا ما كيبانش ليه الضوء. بحال شي واحد كتقول لي سير تمشى في الطريق مظلمة راه غتلقى الباب في الاخر، وكيبقى يتمشى بزاف تيقول انا باقي طلع، فين هو الضوء؟ انا ما بانش ليا، انا ما بانش ليا، ولكن الضوء كاين في الاخر وكاين ان شاء الله مخرج. يعني بعض المرات ماشي بحال داكشي اللي كنتخيلو كيقدر يكون، ماشي كيقدر يكون، اغلبية كيكون احسن من داكشي اللي كنتخيلو. okay، make sense؟ يلا have a good night و let me know الا نتوما طرات لكم نفس ال experience، ان شي حاجة ولا شي décision خديتي وغير لك حياتك وغير لك طريقه تفكيرك وبزاف الحوايج. خليها في commentaire تحت باش نشاركو مع الناس الاخرين ونعطيو الامل وشي حوايج ايجابيين للناس كاملين. وشكرا بزاف، love you.